diagramme de classe. Le diagramme de classe exprime la structure statique du système en termes de classes et de relations entre ces classes. L'intérêt du diagramme de classe est de modéliser les entités du système d'information. Le diagramme de classe permet de représenter l'ensemble des informations finalisées qui sont gérées par le domaine. Ces informations sont structurées, c'est-à-dire qu'elles ont regroupé dans les classes. Le diagramme met en évidence d'éventuelles relations entre ces classes. Le diagramme de classe comporte tous ces concepts: classe, attribut, identifiant, relation, opération, généralisation, spécialisation. Donc نشوفوا الفورماليزم. نلقاو كلاس فيها les attributs وفيها les opérations كيما مثلا ajouter يعني les fonctions ajouter supprimer par exemple كيما شفنا في les فيديو متاع جافا في l'object oriented. شوفوا شنو هما التيب متاع les attributs. نلقاو فما البابليك و بروتيجي والبرايفت. دونك نفس الحكايه. به بعد نشوفوا ان شاء الله ريلاسيون. نعملوا اكزرسيس صغير قبل بعد نشوفوا لي ريلاسيون. به اش قال لنا une personne possède un signe et un nom, prénom, date de naissance. La personne peut travailler et communiquer. Ben, احنا كي نقراو هكاك دونك الكلاس شنو فيه؟ في الاتريبيو شنو نحطو؟ اسم الكلاس بيرسون. باهي عندنا ان سين وعندنا نو وعندنا برينون وعندنا دات نيسونس. الدات التيب تاعها دات، برينون والنو التيب تاعهم سترينغ، والانسين التيب نتاعهم اونتيي. باهي شو قال لنا؟ قال بيرسون ينجم يخدم ويكومونيك. دونك في لوبيراسيون هنا باش نحطو ترافايي كومونيكي. شوفوا السوليسيون. دونك هكاك بيرسون انسين انتيجر نون سترينغ برينون سترينغ دات نيسونس دات ترافايي كومونيكي. يعني نفس البرانسيب متاع الجافا ولا بتاع اي لونجاج اخر اوبجكت اورينتد. واضح هذاك كيفاش باش تعبيه بعد اكزامبل بتاع روبليساج. شوفوا لي ريلاسيون. نلقاو 1 نلقاو 0 1 نلقاو ان او ايتوال نلقاو ام ان نلقاو 0 ايتوال نلقاو 1 ايتوال. باهي شنو يقصدوا بهم هذوما؟ يعني بار اكزامبل نلقاو تابل اخر. شوفوا الريلاسيون تاعهم. شوفوا الريلاسيون تاع في الباز دوني. مثلا باش تلقى انت 0 1 بار اكزامبل لنا 0 1 يعني مثلا بيرسون هذا عندنا بيرسون هذا مثلا وتابل كما نقولوا احنا يونيفرسيتي مثلا هذا تابل اتيديون وهذا تابل يونيفرسيتي. اليونيفرسيتي يمشي للبيرسون قداش فيه من اتيديون برشا ولا. دونك نحطو ان او ايتوال هذه معناتها يعني فيها مينيموم اتيديون وبرشا اتيديونات حتى شي معناتها ايتوال يعني ماكش انت باش تحدد قداش من عندك محلوله يعني. باهي والبيرسون لليونيفرسيتي قداش باش يقرا في يونيفرسيتي باش يقرا في يونيفرسيتي برك. دونك نحط واحد مينيموم 0 1 ولا 1 يعني يقرا في يونيفرسيتي ولا ما يقراش والا يقرا. واضح؟ باهي نمشيو لاغريغاسيون. L'agrégation هي relation binaire de type tout partie. Relation d'appartenance faible. Le composant peut être partagé entre plusieurs composités multiplicité. L'agrégation يعني l'agrégation يعني عكس الكومبوزيسيون. كومبوزيسيون لازم يكون فيها والكومبوزيسيون حتى كان ما كانش فيها
الاجريجاسيون حتى كان ما كانش فيها مش مشكل. ايش معناتها؟ مثلا انت عندك سبيطار، واضح؟ عندك سبيطار تلقى فيه مثلا بيفات، يعني تابل سبيطار وتابل بيفات. باش شكون زعما اجريجاسيون ولا كومبوزيسيون؟ باش تكون اجريجاسيون، على خاطر ينجم حتى كان تنحي البيفات، ما تقلقش. سبيطار مش باش يتنحى، يعني ماش حاجه امبورطون. واضح؟ ماش حاجه امبورطون. باهي، نمشيو بار اكزومبل الايكول. وعندك كلاس مش كلاس، كلاس يعني سال دو كلاس. واضح؟ باهي، سال دو كلاس ولا اداره ولا اي حاجه، سال دو كلاس وايكول. شو باش تكون اجريجاسيون ولا كومبوزيسيون؟ باش تكون كومبوزيسيون. علاش؟ على خاطر كان ما فماش سال، ما فماش ايكول، ما تنجمش، يعني ماهاش لوجيك. واضح؟ باهي، هيريتاج شفناه في جافا. مثلا بيرسون باش تريتي مثلا على مثلا رجل كبير، رجل صغير، فل صغير، مثلا خدام. نشوف هنا الاكزامبل. دونك انا ليني ار اكسبلين، يعني ديمونسيون كنا الفيجور نتاع مثلا تلقاو البوان الليني، بولينوم، سيركل، اتسيتيرا. باهي، باش نطبقوا حكاية الريلاسيون والهيريتاج والكومبوزيسيون، دونك نشوفوا الاكسرسيس هذا. باهي، réaliser le diagramme de classe comprenant les objets suivants: système de fichiers, fichier non fichier, fichier ASCII, fichier exécutable, fichier répertoire, disque, piste, secteur. باهي، لازم شوية تفهم شوية في الهاردوير باش تنجم تخدم الاكسرسيس هذايا. واضح؟ باهي، نلقاو عنا ريبرتوار. شنو هي الريلاسيون نتاعها مع الفيشيه؟ برشا فيشيات ولا والفيشيه في ريبرتوار برك، دونك واضح؟ باهي، فيشيه يتيريتي نلقاو معناتها لي تيب، كي تشوفوا ليتاج يعني تيب ديريكت، تيب انواع معناها فيشي اسكي، فيشي دو دوني، فيشي اكزيكوتابل، كل تيريتي على الفيشي هذاك. واضح؟ شنو هي الريلاسيون نتاعها ما بينه وبين الديسك؟ فيشي زيرو او بليزيور، والديسك زيرو او بليزيور. باهي، الديسك كومبوزيسيون ذي شنو هي الريلاسيون نتاعها؟ انا شفناها بكري، اجريجاسيون. واضح؟ اجريجاسيون مع البيست، واجريجاسيون مع سيكتور مع في البيست. ولا شنو الريلاسيون السيستم تاعها؟ زيرو اتوال و واضح؟ formaté selon باهي، formaté selon type fichier، fait NTFS, FAT32 etc.